حشرات، المنظر مقرف. تمساح عند أبو سلطان. بدنا ناخذ التوك توك، هذا هو ما يسمى به التوك توك التايلاندي. هذا أحد المعابد اللي راح نزورها. 95% من الشعب هن بوذيين، ولديهم الكثير من المعابد. قصر الملك، قمنا بشراء التيكت. سعر التيكت يعني بالنسبة للعملة المحلية 500 بات. 500 بات. Thank you. From here? نحن ندخل إلى الداخل. إجراءات صعبة. Stay with me here. والله هذا دليل سياحي عم يشرح، بس هو يعني اندمج بالجو قليلا. هذه أحد المعابد كما سبق وقلنا. هذا البوذيين وهذه معتقداتهم. أحد الآلهة. الحمد لله على نعمة الإسلام. نحن في المعبد. هذه أحد المعابد. هذه حضارتهم وهذه ديانتهم ومعتقداتهم. البوذيين حضارة مبنية على القرود، لأن البلد فيها كمان يعني أعداد غير معقولة من القرود، أعداد كبيرة جدا، ولربما والله أعلم هذا السبب. فالقرود الشريرة هي التي تفتح فمها. تقديم القرابين للعجول والآلهة أو الآلهة العجول. الدجاج، البيض، إشعال الشموع، وهكذا يصلون. هذا النبات أول مرة شوف مثله، لافانارا يسمى. معظم المعابد مرصعة بالذهب الحقيقي. كمية الذهب الموجودة تكفي آلاف البشر. But the gold on the body, a lot of gold. This one just on the rainy season, around 5 kilograms of gold. Yeah, this one double because have the shell on the shoulder. This one decorated by gold and gemstone, like a ruby, emerald, sapphire, diamond on the body. This one look like costume of royal family in the old days. Yeah, because I told Rebu that he was the prince from the north of India. That's our idea right now. We have a costume by the royal family. اضطرينا نشلح الأحذية إلى الداخل. ممنوع التصوير، فقط من الخارج. مرصع بالذهب. كمية الذهب الموجودة أكبر من احتياطي نفط الدول العربية، الله أعلم. هذه هي معابدهم. مزيج من الحضارة الصينية مع التايلاندية. معظم هذه الديانات الوثنية تشترك في شيء واحد، وهو عبادة الحيوانات وحتى الجمادات. يعني سألت الدليل السياحي معنا، قال لي نحن نؤمن بكل شيء، حتى السيارة التي توصلنا إلى عملنا أو إلى البيت فهي مقدسة. فهم يقدسون كل شيء حتى وإن كان من الجمادات. هذه الأماكن يزورها ليس فقط السواح، وإنما يعني من كل أنحاء البلاد أو البلدان البوذية المجاورة للتبرك بها أو للتقدس وما شابه. بالإضافة طبعا إلى الأوروبيين بسبب رخص البلاد يعني مقارنة مع أوروبا.
أسعار الأكل والسكن وإلى ما هنالك. هذا أحد البوصات العامة، تكلفة 10 بات حوالي 30 سنت على دولار. هذا هو المعبد رقم 2. كل معبد في رسم دخول، ولكن يعني دخول رمزي بالنسبة لعملة اليورو. كل معبد في نوع من المعتقدات أو من الحيوانات التي تعبد، يعتقدون بمعتقدات عديدة جدا لا يعلمها إلا الله. They have what? Yoga. Yoga. The yoga. Original one. This they made one. by- Yeah. Original one they made by clay by person. Now they're broken. Now But- remake the new one. It's yoga originally from India? From India. From India. Yes. And yoga is a master of Thai massage. وبالتالي خليط من جميع الحضارات أو من جميع الديانات. الهندية لها تأثير بشكل كبير، كون الهند بلد ضخم. هذه المعابد. This one is a king's collection, but he collect the old Buddha from It's outside Bangkok. it's real gold. Just the skin. The skin, but Original one, they skin, are like this one made by bronze. bronze. This one. Bronze, they're getting older, become green by oxidation of the copper. But it's Buddha they came from مرصع different بالذهب parts of Thailand. أو القشرة الخارجية هي ذهب حقيقي In Ayutthaya, here create of the wall. حسب قوله. طبعا الوجوه مختلفة. واحد سعيد، Big chest. هذا الأخ زعلان ما بعرف شو صاير معه. Each Buddha depends on imaging. وطبعا لكل تمثال بيمثل So you see inside here. شيء من السعادة، الحزن، الفرح إلى آخره. So each face means like it's happy or sad or Yeah, happy. it's like They are the same. for each period, one- the same school. for each one is like a story. Yeah, for the first one, not this one from Ayutthaya. You're Yes. around 400 years old. Okay. First one and the last one on your back. Two of these, right? And why some They said that are in bronze? Fair Buddha reflection of the people. When they're happy, people Buddha also look happy. When people are serious, Buddha look serious. Right. These are start from 2, 3, 4, 5, 6. And why are not all gold? Actually, right, each one they have their own sponsor. If the sponsor come to pay, they renovate the Buddha become gold. Yeah. For each one on the building have the name of sponsor. Okay. Maybe the new generation they have come to pay for their father, mother. Right. يعني لازم يدفعوا لحتى يدهنوه هذا بالذهب، You have any problem? You come to look inside. لأنه تدفع العيال هون مثل تكفير عن ذنوبهم. إلا هذا بعده عليه ذنوب كثير ما حدا عم يدفع له. الحمد لله على نعمة الإسلام. كلها أصنام مرصعة بالذهب. طبعا البلد هي بلد فقيرة يعني نسبيا، وعملتهم منخفضة جدا، وبالتالي معظم الثروات اللي تصرف على هكذا تماثيل يعني لا تعود للشعب. حتى الشعب الفقير يعني يأخذ من المال أو يتبرع فيه لأنهم يعتقدون بالأرواح الشريرة، وبالتالي هذه التماثيل أو هذه الآلهة تحفظهم من السوء كما الوثنيين ما قبل الإسلام. فهم وثنيين 100% يعني. ولكن كانت أساطير واحد يسمع عنها من كتب التاريخ، بينما أنك تعيشها في حاضرنا يعني شيء تقشعر له الأبدان. طبعا هون تقديم القرابين، يأتون بالزهور والأكل وما شابه إلى آلهتهم. معظم المعابد لا تقدر بالأثمان من الناحية المادية، لأن فيها كميات كبيرة من الذهب، وحتى في أناس متخصصين من أجل تنظيف هذه المعابد، وضع الزهور، وضع الشموع إلى آخره. Take off shoe and take off your hat. أوكي. لازم إني أشلح من إجري، لازم أشلح القبعة اللي على راسي، وبالتالي هون معتقداتهم
وصلوات لهذا الصنم. صلوات لصنم وعبادات من أجل صنم. الحمد لله على نعمة الإسلام. صنم آخر يتم إصلاحه أو إله آخر يتم ترميمه. هذا أحد المتعبدين الرهبان عندهم، لباسهم هو الأورانج أو الليموني. هذا الصنم من أكبر الأصنام التي شاهدتها في حياتي، وهو أحد أكبر الأوثان عندهم. هذه الأواني المفروض أنها تجلب الخير وتبعد الأرواح الشريرة. هذا أحد آلهة الصينيين، وتمتزج الحضارة أو العبادات الصينية بالتايلاندية. كل شيء عندهم مقدس، حتى الشجرة المعمرة مقدسة، وبالتالي ممكن يكون كلب مقدس أو قطة وما شابه، أي شيء. آخر المعابد الوثنية التي سنزورها هذا اليوم في مدينة بانكوك وفي العاصمة بانكوك. هذا البلد غريب عجيب، مزيج من المعابد الوثنية إلى جانب التطور والعمران. ألوان الأوثان ملونة حسب اليوم أو حسب الطقس، فلديهم عدة فصول. هذه البلد لديها فصلين في السنة، فصل الأمطار وفصل الجفاف. فصل الجفاف هو يعني تمطر في اليوم مرة واحدة أو مرتين، وفصل الأمطار مطر بشكل دائم، لذلك تمتاز في خضار الدائم وفواكه العديدة. هذا اللباس الأحمر هو للكهنة أو عباد الأوثان اللي عندهم. هذا اليوم يعني في بداية النهار أو ما قبل الظهر كان مخصص فقط لزيارة الهياكل والمعابد التي يعبدونها. هذا الجزء يسمى بالحي الصيني، هم من الصينيين. حتى الكتابة الصينية تختلف تماما عن التايلاندية. On the left, the right side, and the street food. Then let's across the road. Not to be easy. زحمة سير خانقة هي أحد مشاكل المدينة. يعني الآن ساعة الذروة أيضا، لذلك التجول في الباص أو حتى بأي وسيلة نقل أمر شاق. فكر حالك كأنك بالصين. هذول التيك توك مشهورين، ولكن يستغلون السواح أيضا. يعني بعض الحالات يعني بيطلبوا أسعار خيالية، فلازم الواحد دائما يكون حذر منهم، ويعني يشترط عليهم مسبقا كم التكلفة، وإلا ممكن يطلبوا أسعار بعدين يعني خيالية. المنطقة مشهورة بشراب الرمان والليمون، جربناه. مجوهرات أشبه بالدول العربية. طبعا الطعام اللي عندهم حدث ولا حرج، ممكن انك تحصل على اي شيء ممكن يتاكل. لكن الطعام المفتوح على الطرقات نتجنبه،
لأنه ممكن يكون أكثر الأحيان غير صحي. فواكه طازجة، مواد مجففة، أي شيء ممكن شراؤه. Actually, around here, when before Sunday, they have the gold shop. هذه الثمرة سبق ورأيت منها في 22, فيتنام 24 colors. في العام الماضي 2022. رائحته كريهة جدا ولكن طعمه يعني مقبول. أهلا بك في الصين. Everywhere same price. أسعار ذهب. Laundry. عديد من الصينيين. طبعا هذه المنطقة هي منطقة شعبية. هذه الثمرة اللي يعني ممكن تصير هسه أكبر من هيك، حجم عملاق. أحد الأشياء اللي بيميز الدول الآسيوية هي يعني يستعملوا ألوان بشكل مش طبيعي بالأكل. يعني دائما بتلاقيها أكل لون أزرق فاتح. الألوان لا تخطر على عقل بشر. طبعا هذه أحياء فقيرة ولكن هذه عاداتهم. تيك توك المشهور. الاشياء المجففة لا تسأل ما هذا دجاج مجفف. كل شيء ممكن تلاقيه مجفف عندهم. That's why I tell to the stop the next one. The next one go after that. ไม่ถึงก่อนตรงนั้นตรงที่อุ้มเคยจอดนะ محلات الذهب موجودة بكثرة. هذا الكستناء في الشارع، وهذا الحجة ما بعرف شو اسمه، هذا السمك أو الأشياء اللي على الشارع مباشرة. مأكولات بحرية بالدم، يعني كما يقال لقمة مغمسة بالدم، فهذه اللقمة المغمسة بالدم. في المأكولات البحرية الرائحة لا توصف، يعني بشعة جدا. مانجو سي، هذا شاهدته كمان أيضا في تايلاند، عفوا في فيتنام. أنواع عنب غريبة عجيبة. هذه الفواكه سبحان الخلاق العظيم، دائما أي بلد بزوره هذا نوع من أنواع العنب. هذا ما يميز الصينيين، دجاج خارجا. هذا السوق كما قال أحدهم مشكلته أنه لا يوجد فيه ما يسمى غير موجود، يعني اطلب تجد، اطلب تجد. الأكل في الشوارع، الأكل في الشوارع، ملبوسات. هذا الله أعلم ما هذا. وهذا Maybe just walk inside for a block. Yeah, it's okay. Mini block. Right there? Oh, yeah, sir. She said it was 20.
يعني لحم في الشارع، حدث ولا حرج. يمكن ضفادع، الله أعلم. كل شيء موجود. يعني واحد، هذا العقارب. عقارب مشوي. It's grilled. Real. حشرات. This one. المنظر مقرف. Centipede. يعني هذا اللي أنا أعرفها من لبنان، هذه أقصة العقرب والموت. This one is called the water bug. Not grasshopper. Not the cockroach. الله أعلم من هنا People جاءت misunderstand الكورونا. with, من هنا جاءت الكورونا. This one the good one. Bamboo worm. يكفي. The food of the future. مقرف جدا. مقرف جدا. كل شيء ممكن يتجفف، حتى إذا مأكولات بحرية مجففة. اطلب تجد. اطلب تجد. When the first one had around autumn. In October, in November. انتهى موسم الحشرات أو قسم الحشرات. هذا قسم الألبسة. هذه المناطق الشعبية، أكل على الطريق. كما أخبرنا الدليل السياحي إنه يعني ما حدا يطبخ في المنزل. معظم الناس تاكل برا المنزل بسبب رخص الأكل Ping pong. وعدم ما عندهم وقت. يعني يشتغلون صباحا مساء. هذا النوع من الأسواق يفتح الساعة 10 صباحا لمنتصف الليل. يعني يعملون حوالي 14 15 ساعة يوميا. اطلب تجد في هذا السوق. طبعا كل شارع هو لنوع من أنواع الخصص في شيء. يعني هنا جسدين أو تراث. القسم اللي قبله كان قسم الحشرات. إن شاء الله ما يبلش قسم الكلاب، لأنه معروفين بأكلهم لجميع أنواع اللحوم. It's hot. Or yeah, here it's colder. This is all Chinese, 100%. and the people are Chinese, so they speak Chinese too. Or Some can, some cannot. some. The old generation, they speak Chinese. Like me, half cannot. But the new one can speak a Anyway, before and after me, they can speak Chinese. But Chinese, they have many dialects. okay. Yeah, Cantonese. هذا الأكل في الشارع، الله أعلم ما هذا القسم الصيني ضخم جدا، ولكن بسبب الوقت ما حنقدر نكفي. نحن باقيين يوم واحد فقط في العاصمة، حتى مساء يعني غير موجودين. حجزنا رحلة بالمركب داخل النهر، لأنه النهر يقطع المدينة بقسميها. حتى قطع الشارع هون بمشكلة، لازم واحد ينتبه من جميع الجهات. يعني هنا في هذا السوق ممكن فعلا واحد يشتري أي شيء، أي شيء ممكن شراءه. هذه أنواع الشيبس. يعني اطلب تجد، اطلب تجد. ولكن طبعا ما راح اجرب، لانه كثير شغلات يعني الله اعلم واحد ما بيعرف شو موجود في داخلها. حتى طعمتها يعني مقرفة جدا. فالدليل السياحي قال لي حتى بالشوربة بيستعملوا هن لحم الخنزير. فقلت الحمد لله انا صيفا شوربة ما بقرب عليها. يعني المفروض واحد يسأل، حتى لو قالوا انه هذا نباتي يعني فيجيتابل، ممكن يكون في لحم خنزير.
أو مقلي بدهن الخنزير. ولكن عندنا أنواع عديدة من الفواكه والنباتات اللي غير موجودة في بلدان تانية أو بلدان عربية أو حتى في أوروبا إجمالا. كون هذه المناطق هي مناطق استوائية، يعني مشهورة بالشاي مثلا، أنواع البهارات والحر، يعني عندهم هي الوجبة الأساسية دايما. فمعدل الحر عندهم بالعكس يعني معدل طبيعي، معناتها واحد ما في مستحيل يقدر ياكل أكلهم إلا إذا كان خالي تماما من أي أنواع من الحر أو الشطة أو سبايسي. هذه أنواع الشاي. في أنواع فواكه، ثمار. هذا الدجاج عم يسلم عليك، يعني مزيج من جميعات. سبحان الله، جعلناكم شعوبا وقبائل تعرفوا. تفكير يختلف تماما عن تفكير الأوروبيين أو عن العرب. حياة مختلفة جدا، طقوس، حتى يعني غير الدين، ولكن عندهم طقوس حياة مختلفة جدا عن أي شعب. الدول الآسيوية أيضا تختلف بين بعضها، كونها دول كبيرة جدا، يعني ممكن تكون دولة واحدة بحجم أوروبا. حتى القطط أشكال أعوذ بالله. أحد الأسواق التجارية الضخمة. طبعا هذا عبارة عن شوبينج سنتر. نحن في طريقنا إلى الباخرة، بس ولكن هذا ضمن شوبينج سنتر. أول مرة بشوف شوبينج سنتر وبقلبه هيك اشياء. مياه، فواكه. ما هذا المنظر؟ رجعنا على الأسماك البحرية. خنزير جاهز. هذه اسمها مانجو، تسمى هاني مانجو لأن طعمها حلو. لاحظت وجود جالية مسلمة، لأن حوالي 3% من الشعب، وبعض المساجد في المدينة أيضا، يعني عددها قليل جدا ولكن موجودة الحمد لله. هذا الله أعلم مسلم، ما هذا لا أعلم. عرانيس زرع. تمساح عند أبو سلطان. شو ما بدك تاكل. أهلا بك في تايلاند. شفنا صراصير، شفنا عقارب، بقي تمساح بس. وهذه وجبة أحلى وجبة تماسيح، بس ولكن عندهم شغلات تانية تؤكل، اللي هي مثلا هيدا مأكولات بحرية.
هذه الباخرة. تكلفة ساعتين تقريبا مع عشاء كامل حوالي $25 على شخص، وبالتالي يعني هذا المبلغ ضئيل بالنسبة لأوروبا. يعني هذا هو العشاء المفتوح. طبعا في مأكولات يعني واحد لا يقرب لها، بس ولكن معظمه يبقى مأكولات بحرية.